السلام عليكم خاوتي احبابي les familles. اليوم راح تشوفوا معنا فندق عائلي، فندق الباهيه هنايا بتلمسان. هكذا الاحباب تبعوا معايا. السلام عليكم، مرحبا بكم عندنا في تلمسان، exactement في اوتيل باهيه، جاي exactement عند la fac تاع ابو بكر بن قايد. مرحبا بكم عندنا، تفضلوا معنا نزيدو نشوفوا les chambres تاعنا. صحيت. Bon راح تشوفوا معنا موديل من les chambres تاعنا، تفضلوا معنا. Voilà هاي la chambre تاعنا، chambre familiale وين فيها un lit avec un lit séparé، وين فيها كاع l'équipement تاعنا، وين la télé، ال climatiseur، ال frigo، voilà الخزانة تاعنا. Bien sûr sanitaire في la chambre. حاب يقول هنايا كاين sanitaire، حاجة مليحة ودوش. الاحباب كيما شفتوا مع خونا زكي هنايا فندق الباهيه بتلمسان، اللي vraiment فندق بزاف شباب، فندق organisé. كيما شفتوا الامن كاين، restaurant كاين، متوفر فيه كلش. حاب يقول كاين هنا العشاء تاعكم كلش كاين. ودوك خويا زكي يقدر يزيد يقول لكم ثاني واش كاين هنايا عنده بالفندق. حاب يقول على les chambres واحد اخرين هنايا بالفندق، حاب يقول ما كاينش غير هذه الغرفة، كاين غرف واحد اخرين اللي ما قدرناش برك نصوروه لكم، لاخاطش الفندق راهو ممتلئ عن الاخرة في اليوم اللي رانا فيه. زكي واش تقدر تقول لهم خويا؟ السلام عليكم. Bon عندنا des autres modèles تاع les chambres، كاين هذه كما نقولوا une chambre familiale، وكاين les chambres اللي فيهم des lits séparés، chambre à 3، chambre à 4، chambre à 5، و des autres modèles. وين عندنا la cafétéria ثاني لتحتها في ال petit déjeuner تاع الصباح، وعندنا même la sécurité كما قال خويا نعيم. ومرحبا بكم عندنا. كاين parking spécial، parking خويا نعيم، كاين parking، même parking les automobiles عندنا داخل في la cave. حاب يقول تحت l'hôtel، وكاين مع la chambre تسمى ال petit déjeuner وال parking. نعطي كلمة لخويا نعيم. دوك انا ماذا بيا تانيك باش نتوما على بالي تحبوا تسمعوا الاسعار. هو عنده اسعار في متناول الجميع، ومرحبا بكم في اي وقت. ودوك نخلي لكم لتحت numéro téléphone وكاع بما يخص فندق الباهيه. تقدر تقول لهم شحال الاسعار هنايا؟ اسعار في متناول الجميع. عندنا bon pour une chambre individuelle 3000 دينار، pour une chambre double 4000 دينار، chambre à 3 5000 دينار، chambre à 4 6000 دينار، chambre à 5 7000 دينار. وين الاسعار في متناول الجميع كما نقولوا. الاحباب نتمنى ان شاء الله يكون نال اعجابكم الفيديو تاع اليوم مع فندق الباهيه هنا في تلمسان عند خويا زكي. Bon رانا شفنا كاين تفاصيل مع خويا نعيم، عندنا des photos c'est bon ونزيدو les informations. مرحبا بكم عندنا في البلاصة. مازال كاين جديد ان شاء الله. هكذا الاحباب، وكاين toujours جديد مع خونا زكي، وكاين les surprises في هذا l'hôtel. ومرحبا بكم، وما تنساش تواصلوا معنا في الرقم تاع التليفون تاع فندق الباهيه هنا بتلمسان. ومرحبا بكم.